قال لك ما تعلم عادة ما تبدل عادة وما دير حسنه ما يطرى باس. كيفاش؟ واحد السيد كان كيصيفط واحد الفقير واحد المبلغ مالي ديال 2000 درهم، دازت الوقت مع مرور الزمن صيفط ليه 1500، عاودو داز واحد الوقت صيفط ليه 1000 درهم، بقى كينقص مع مرور الزمن توصل ليه غير 200 درهم. واحد النهار هو يجي عنده، السلام عليكم. وعليكم السلام، كنتي كتصيفط ليا 2000 درهم ودابا وليتي كتصيفط ليا غير 200 درهم، علاش؟ قال لي راه في الاول كنت ما مزوجش، تزوجت، درت وليدات، كثرت عليا المصاريف، دابا راه الوليدات في الجامعة والمصاريف راه كثيرة. وقال لي دابا تقري ولادك على حسابي انا؟ اياه، هذيك الصدقة اللي كنصيفطها ليه اعتبرها هو واجبه على هذاك السيد، مفروضة على داك السيد، هذه غير صدقه ولات مفروضة. ما تعلم عادة ما تقلع عادة، ما دير حسنه ما يطرى باس. هاد المرة الا بغيتي تصدق صدق في الخفاء، ما يعرفكش شي واحد بلي انت اللي صدقتيها باش ما تحرش، لان راه لا علمتي واحد العادة ما تقدرش تقلعها. واحد السيد ديما كتعطيه غير واحد النهار ما عندك الصرف، الا ما عطيتيش كيخنزر فيك وماشي بعيد يسبك، الله غالب.